راح من متغير. خش يا باشا اتفضل اتفضل خش. رافع البدايه بس الحاجات دي بس. الشقه متدمره خالص بس كده. راح تخش صوبك جوه ماشي. لا بس عشان ما بلاش في ميه حاجه. اه في ميه. اه ده الانفجار. لا ده بيرفع حطب وتشتغل بيهم كمان. طب استاذنك ده طير الحيطه خالص. اه الخشب ده اللي بنقوله. اه عشان ما حدش يقع. بس لازم تبقى ليا بس مش عارف اللي يعني مش عارف اللي يمشي كده بالصراحه. لكن هي كازونه كده يومين ثلاثه كده ما عادش ليا كده. هتعملي معاهم ايه؟ لو بات واحد يجي الصبح